عليك بطول الصمت يا صاحب الحجى. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. هذا شطر من بيت قاله شيخنا الشيخ عبد الله رحمه الله: عليك بطول الصمت يا صاحب الحجى لتسلم في الدنيا ويوم القيامة. نعم يا أحباب، حفظ اللسان يساعد على حفظ الدين. عليك بطول الصمت، هذا جزء من حديث النبي قاله عليه الصلاة والسلام: عليك بطول الصمت إلا من خير، فإنه مطردة للشيطان عنك وعون لك على أمر دينك. فشيخنا رحمه الله قال: عليك بطول الصمت يا صاحب الحجى، أي الفهم والعقل السليم، فإن الذي هو عاقل يفهم الأمور على وجهها يحفظ لسانه إلا من خير، لتسلم في الدنيا ويوم القيامة. حفظ اللسان يسلمك في الدنيا ويسلمك يوم القيامة. الله يحفظ علينا ألسنتنا وجوارحنا، آمين.